السلام عليكم اخوان. مثل ما تلاحظون شوفوا الشمس كم قوية. الآن احنا عندنا بال4:30. شايف هاي الشمس؟ يعني شمس جدا قوية، فيها حرارة، يعني واضح الشمس قوية ما تبين. والقوة لو وقفت فيها شوية يعني في قوة للشمس والحمد لله والشكر. فاخواني لو تلاحظون راح نروح وين على التطبيق. هذا التطبيق شوف كم اليوفي 1.1 رغم قوة الشمس. وهاي ملي جوه مكتوب، هاي ايش طلع لنا الاعلان هذا ماشي، كاتبين لي جوا طبعا جوا اللي 7.2 جوها كاتبين 0 مدة الحرق 0. يعني حتى لو جلست بالنسبة للإنسان عادي ما راح يحترق. فإنسان يا أخواني ليس بالموضوع أنه لا تجلس بعد موضوع هذا موضوع انه انت تجلس وقت الشروق وقت الغروب نسوي يا اخواني. تجلس لما تكون الاشعه مال اليوفي بين 1 و2. هسه شفت 1.1 تجلس 5 دقائق الى 10 دقائق ماشي يا اخواني عن طريق التطبيق. واحد يقول لك ايش التطبيق؟ يا عم بدي اشوف التطبيق، شوف الفيديو مال التطبيق اللي علمتك عليه. يعني ما شويه الانسان يحرك نفسه، يعني معقوله يا اخوان ايش الجهل هذا؟ الانسان لازم يتعلم. هسه انا بالنسبه لي كنت جاهل في موضوع معين، انا كنت جاهل فيه ما بفهم فيه، رحت صرت محترف فيه. اللي هو مثلا صيد السمك، ما كنت اعرف ارمي سناره ماشي وامدها فت 25 متر 30 متر في البحر. يعني وين المشكله؟ ما بفهم، ما عندنا، ما كان في بلدي عليه بحر، كان عليه نهر، فما اعرف كيف تنمد. تعلمت مباشره. فمش عيب انه الضرر الانسان ما يعرف، بس العيب يستمر انه يظل ما يعرف. يراد له اروح على القاضي، يراد له اروح على المريخ، نزل التطبيق وقعد في الشمس عندما تكون 1 و2 مو تقعد ب10. الموضوع سهل. و5 دقائق إلى 20 دقيقة اجلس بالشمس. شوف الشمس كم قوية، بس هي هل تنفعك.